سمع الهضرة اللي تقدر تغير لك حياتك، وإلا مزروب ولا عزيز عليك التفاهة كمل طريقك. في حياتك ديما عندك الاختيار، عندك الاختيار تكون انسان مزيان ولا قبيح، تسهر الليل كتفرج في التليفون ولا كتقرا كتاب، تصلي ولا ما تصليش، تخرج من شي علاقة سامة ولا تبقى فيها، تهلا في راسك ولا تتبع البلية. انت كانسان اليوم هو عصارة ديال الماضي ديالك، فين دوزتيه وكيفاش دوزتيه. هاد الماضي اللي داز وما غاديش يرجع، ولكن هاد الشيء اللي كدير اليوم واللي غادي دير غدا هو اللي كيبني شكون انت ديال المستقبل. ونفترضوا كاع انك افشل انسان اليوم وطريقك ظلام وما كتعرف دير والو، شنو الحل؟ تكون غدا بحال اليوم ولا تكون انسان اخر؟ نسى عليك الناس، نسى عليك الماضي، نسى حتى الحاضر. شنو بغيتي غدا؟ جاوبني، شنو بغيتي تكون؟ فين بغيتي تكون؟ اليوم عندك الاختيار، واش غادي تكمل في هاد الطريق اللي انت فيها ولا تقاتل باش تحقق احلامك؟ الا اختاريتي الجواب الثاني كتب لي في التعليقات شنو هو الحلم ديالك.